سلام، جيسبر ان شاء الله راكم ملاح. الوغ معكم آية كوم دابيتود، جيتكم اليوم بأون نوفيل فيديو اللي هي الدوزيام كور تاع الميتابوليزم دي ليبيد. داكوغ، بيتا اوكسيداسيون دي زاسيد غرا. يا جماعه في ميتابوليزم دي ليبيد واش عندنا؟ نقراو على لي زاسيد غرا، نقراو كيفاش يتخدموا، وقريناها الخطه اللي فاتت اللي هي لا ليبوجينيز. داكوغ، دوكا حنقراو كيفاش يتهدموا. داكوغ، واللي هي لا بيتا اوكسيداسيون. من بعد ان شاء الله نروحوا لي ليبيد سامبل وما يقعدناش بزاف ان شاء الله. انتوكا ما عليناش، لي زاسيد غرا هي اللي بزاف، هي اللي سقسوا عليها بزاف على كل حال، هي الكوليسترول. ما عليناش. لا بيتا اوكسيداسيون دي زاسيد غرا معناتها لي ليبيد باردون لي زاسيد غرا هذوما كيفاش رايحين يتهدموا، كيفاش رايحين يتكسروا. داكوغ، علاه يتكسروا باسكو تو سامبلومون يحتويو على طاقه رهيبه، ماشي كاع نورمال. دوك نوريكم شحال الطاقه اللي يحتويو عليها. داكوغ، قالك les acides gras sont des agents énergétiques. D'accord, énergétiques très important. ركزوا لي مليح. حنشوفوا دوكا البيتا اوكسيداسيون هذه، عيطوا لها هكا بيتا اوكسيداسيون. سي اون ديغراداسيون، حنديغراديو، اون فا ديغرادي اوكسيداتيف. داكوغ، كي ديتاش دو لاسيد غرا. كي تشوفوا كلمه اوكسيداتيف معناتها عندها علاقه بالهيدروجين. داكوغ، ناد ولا الفاد ولا حاجه كيما هكا. اوكي، اوكسيداتيف باينه شكون حيدير دوك الهيدروجينات. qui détache de l'acide gras les deux derniers carbones sous forme d'acétyl-CoA. سمعوني مليح، نحكموا حنايا اسيد غرا. اسيد غرا يكون طويل شويه، ما عليناش، طويل قصير ما يهمش. نحكموا اسيد غرا اشاك فوا نديتاشيو منه زوج كربونات، اشاك فوا نديتاشيو منه زوج كربونات، اشاك فوا نديتاشيو منه زوج كربونات. هذوك الزوج كربونات اللي نديتاشيوهم منه وشنو هم هذوك الزوج كربونات؟ سي لاسيتيل كوا. يا اخي لاسيتيل كوا على بالكم بلي زوج كربونات، جيسبر خلاص اللي قرا لي غليسيد نورمال على بالو بلي لاسيتيل كوا سي دو كربون. دونك اشاك فوا نديتاشيو منه لي دو كربون. لاسيتيل كوا، فوالا دو كربون هو لاسيتيل كوا. لاسيتيل كوا اللي تعرفوه، شو داك لاسيتيل كوا اللي تعرفوه في اللي خرج لي ملا اللي يدخل في سيكل دو كرابس، هذاك هو نفسه، ما بدلناه ما والو. داكوغ، هو لو ميم. اني يا جماعه، اشاك فوا تصرا هاد العمليه، تسمى اشاك فوا نحرروا اسيتيل كوا. C'est pour ça, c'est une dégradation. D'accord, dégradation. Très bien. قالك وين تصرا دوك كي نروحوا العمليه تفهموا بيان، باسكو هذيك شغل تعريف برك، ما دوكا ما تبان لكمش كيفاش دايره العمليه. ومن بعد ان شاء الله كي نروحوا العمليه تبان لكم. anyway، وين تصرا يسقسوا عليها بزاف. وين تصرا في لو فوا، في الكبده، تصرا في لو كور، في الغان، في لي موسكل. داكور، قالك تاني الي انترا ميتوكوندريال. يعني تصرا وين لا بيتا اوكسيداسيون؟ داخل الميتوكوندري. اوكي، anyway تبعوني مليح يا جماعه. شوفوا، قالك لي زيتاب دو لا بيتا اوكسيداسيون. شوفوا عندنا دائما واحد المرحله تحضيريه، شغل بريباراتوار. داكور، خليني نقول سي اون ايتاب بريليمينير، يعيطوا لها ايتاب بريليمينير ولا مرحله تحضيريه. داكور، هذه الايتاب التحضيريه ولا البريليمينير حتصرا في السيتوبلازم. داكور، ماشي حتصرا داخل الميتوكوندري، شغل ماشي كيما لي زيتاب تاع لا بيتا اوكسيداسيون يصراو داخل الميتوكوندري. اوكي، مي هذه المرحله البريليمينير هذه حتصالي في السيتوبلازم. اوكي، كي حتصرا في السيتوبلازم، وبالضبط وين في السيتوبلازم؟ دوك تشوفوها بعينيكم بلي في الجدار الخارجي تاع الميتوكوندري، يعني قدام الميتوكوندري، ماشي بعيده على الميتوكوندري. داكوغ، كي نقول لكم في السيتوبلازم ماشي تفهموها بعيده ولا لا، قدام الميتوكوندري، جوست كوتي دو ميتوكوندري، باسكو في الغشاء الخارجي تاع الميتوكوندري كاين واحد الانزيم. باسكو ديروا في بالكم بلي الميتوكوندري عندها زوج اغشيه، عندها غشاء خارجي وعندها غشاء داخلي. دوك نشوفوهم بالتفصيل. داكوغ، anyway قالك دون لو سيتوبلازم حتصرا لي اون اكتيفاسيون تاع لاسيد غرا. زعما اسيد غرا يكون يعوم. اسمعوني مليح، ايماجينيو معايا هذا السيناريو. اسيد غرا، غمضوا عينيكم وايماجينيو اسيد غرا راهو يعوم في السيتوبلازم. داكوغ، او يعوم هو جا قدام الميتوكوندري، حكمناه، درنا له اون اكتيفاسيون. علاش اكتيفاسيون؟ باش نقولوا له وجد روحك، راك رايح تدخل في البيتا اوكسيداسيون، راك رايح تصرى لك بيتا اوكسيداسيون، راهي رايحه تصرى لك اون ديغراداسيون داخل الميتوكوندري على كل حال. داكوغ، مي هذه هي واش حدير هذه ليطاب بريليمينير، سي اون اكتيفاسيون دي اسيد غرا بار لو كوانزيم ا. دوك نقول لكم علاه
الانزيم اللي حيكون لهنايا هو لاسيل كوا سنتيتاز. كلمه سنتيتاز كيما كلمه سانتاز، يعني رايحين نخدموا واش رايحين نخدموا لاسيل كوا. كيقول لك زعما احمد سنتيتاز معناتها رايحين نخدموا احمد. قدور سنتيتاز معناتها رايحين نخدموا قدور. داكوغ. لاسيل كوا سنتيتاز. علاش قلنا سنتيتاز ما قلناش سانتاز؟ باسكو السنتيتاز هي خدمه مي بصح افيك اوتيليزاسيون ta طاقة avec utilisation de l'ATP. Par contre, le synthase, c'est sans utilisation d'ATP. D'accord? Je dois aller me faire بالكم. غادي نكمل معكم ان شاء الله حياتكم كومبلي في بيوشيمي في الميديسين. Anyway. واش كنت حنقول لكم؟ la preuve, on a consommé 2 molécules d'ATP. تحفظوا لي بلي on a consommé 2 molécules d'ATP في l'étape préliminaire. D'accord? هاد لي ديتاي c'est à apprendre. اوكي؟ وحنستعملوا لاسيل كوا سنتيتاز. راهو موجود هذا الانزيم في الغشاء البراني تاع الميتوكوندري. دوك تشوفوه. anyway قال لك هاد لاسيل كوا سنتيتاز واش يدير؟ يحكم لاسيد كرا ويمدلو يلصق فيه كوا. داكوغ. يلصق فيه كوا. كي يلصق فيه كوا هذاك لاسيد كرا ما يرجعش اسمه اسيد كرا ولا زعما اسيد كرا كوا. نو، عنده اسم واحد اخر يرجع اسمه اسيل كوا. واحد ما يجي يقول لي اسيتيل كوا، سي با لاسيتيل كوا، سي لاسيل كوا. لاسيتيل كوا اللي تعرفوا انت ونعرفوا انا ويعرفوا كاع الشعب هو عباره عن موليكول فيها 2 كربونات. السلام عليكم، صح ولا ماشي صح؟ 2 كربونات لصق فيهم كوا. هذا هو لاسيتيل كوا اللي نعرفه. بصح لاسيل كوا سي كشغل اون شين طويله تاع لي كربون. داكوغ. لصق فيها كوا. اسيل كوا كشغل اسيد كرا ماشي كي شغل سي لاسيد كرا كيتلصق فيه كوا يولي اسمه اسيل كوا من الاخر. داكوغ. تفاهمنا على هاد العفسه؟ تري بيان. دوكا واش يصرى؟ تبعوني مليح. شوفوا شو حيصرى. شوفوا الفوقه. تشوفوا الفوقاني هذا سي الغشاء الميتوكوندري البراني واللي تحته غشاء تاع الميتوكوندري الدخلاني. شوفوا ممبران اكسترن اللي كتبت لكم وممبران انترن. داكوغ. سقموا بيان لا كاليتي تاع لا فيديو، ديروها 480 طلع باش تشوفوا بيان لي ديتاي. تري بيان. شوفوا على بالي بلي ما كنتش قادرين تقراو بيان باسكو كتبتيه مخربشه بصح معليش. شوفوا هاو لاسيد كرا. داكوغ. هاو لاسيد كرا. لاسيد كرا حيتلاقى مع هذايا الدواره هذه اللي دايرتها في لا ممبران اكسترن. شنو هاديه؟ سي لاسيل كوا سنتيتاز. داكوغ. صح. يجوز على لاسيل كوا سنتيتاز يولي وشنو؟ اسيل كوا. شوفوا لاسيل كوا سي بون دخل داخل الميتوكوندري، ماشي دخل داخل الميتوكوندري، ماشي الداخلاني كامل، ماشي لا لوميير تاع الميتوكوندري لا، مي باغ كونطخ اونطخ الغشاء البراني والغشاء الدخلاني. سي ليسباس انترممبرانير اونتر لي ممبران. داكوغ. اسيل كوا. ما عليناش. هذا الاسيل كوا هو عباره قلنا عن اسيد كرا ولاصق فيه كوا. هذا ما كان يعني ماهوش حاجه كبيره بزاف. بصح شنو كاين عفسه على بالو بلي حيدخل في البيتا اوكسيداسيون. داكوغ. الفرق بينه وبين اسيد كرا نورمال، اسيد كرا نورمال ماهوش داير في حسابه بلي حيدخل في البيتا اوكسيداسيون. بصح هذا لا هذا يقول لك بلي انايا اسيد كرا لاصق فيا كوا تسمى انا حندخل في البيتا اوكسيداسيون. داكوغ. على كل قلنا داخل اونتر لي ممبران في ليسباس انتر ممبرانير. داكوغ. هذا لاسيل كوا تبعوني مليح. نروحوا ليطاب الدوزيام واللي هي لو ترانسفير دو لاسيل كوا دون لا ميتوكوندري او دخل لاسيل كوا داخل الميتوكوندري. دخل نورمال الغشاء البراني لا ممبران اكسترن نورمال دخلوا عادي جدا ولكن حذاري لا ممبران انترن ايتون امبيرميابل. لا ممبران انترن تاع الميتوكوندري ما تدخلكش لاسيل كوا. الغشاء الدخلاني الغشاء الداخلي تاع الميتوكوندري ما يدخلكش لاسيل كوا. دونك شوش قال لك لا ممبران ميتوكوندريال انترن ايتون امبيرميابل. داكوغ. لاسيل كوا صح واش يدير؟ حيوتيليزي مركبه. il doit être transporté dans la matrice à l'aide d'un transporteur اللي هو لا نافيت كشغل مركبه. فهموها كشغل مركبه، يعني مش مركبه سوا بصح فهموها لي هكاك. يعيطوا لها لا نافيت كارنيتين. علاش نافيت كارنيتين؟ تبعوني مليح. حتشوفوا لهنا الكات 1 وحتشوفوا كلمه الكات 2. ما تخلعكمش الكات 1 والكات 2 كشغل كات كشغل اعتبرها قط كشغل قط نورمال عادي جدا. داكوغ. باش تحفظوا معايا برك. داكوغ. هذاك لاسيل كوا واش حيدير؟ حيروح للكات 1. الكات 1 علاش سماوه كات 1؟ كارنيتين اسيل ترانسفيراز. كل وحده داو منها الحرف الاول سي والاو تي. كات 1 كارنيتين اسيل ترانسفيراز. حيدير لي ترانسفيراز للكارنيتين اسيل. دوك تشوفوا كيفاش
اسيل كوا يروح لعند الكارنيتين اسيل ترانسفيراز 1 يتحول يولي اسيل كارنيتين معايا يولي اسيل كارنيتين. اوكي خلاص ولا اسيل كارنيتين. يعني واش درنا في حقيقه الامر؟ حكمنا هذاك الاسيل كوا داكوغ عطيناه له كارنيتين رجعت لاصقه فيه في عود مال الكوا رجعت لاصقه فيه داكوغ رجعت لاصقه فيه الكارنيتين رجع اسيل كارنيتين تري بيان. ومن بعداتك هذاك لاسيل كارنيتين حيدخل داخل دوكا هذاك لاسيل الكارنيتين يقدر يدخل عادي جدا نورمال لا ممبران انترن ميتوكوندريال الي بيرميابل كارنيتين اسيل كارنيتين ترانس لوكاز حيقدر يدخل بهذايا المركب هذا داكوغ كارنيتين اسيل كارنيتين ترانس لوكاز. المهم اسيل كارنيتين هذا يدخل دخل عادي دخل نورمال. كي يدخل لازم يعاود يولي كيما كان. وش يدير اسيل كارنيتين هذا؟ يروح لعند الكارنيتين اسيل ترانسفيراز 2 يعني الكات 2 باش يعاود يولي اسيل كوا. فهمنا بليتيليزاسيون تاع الكوا بيان سور اون فا يوتيليزي كوا باسكو علاش حنعاودو نلصقو فيه كوا داكوغ نعاودو نلصقو فيه كوا ونحولو وشنو نحولو الكارنيتين. كي شغل انت حكمت هذاك لاسيل الكارنيتين نحيت له الكارنيتين هذا الكات دو عباكم واش يدير ينحي الكارنيتين للاسيل الكارنيتين ينحي له الكارنيتين ويعطي له الكوا يجيبها من داخل الميتوكوندري يمدها له يولي اسيل كوا ويقعد عندي كارنيتين يحرر الكارنيتين يعاود يخرج لهنايا ليسباس انتر ميتوكوندريال يعاود يخرج باش علاش شغل هذاك الكارنيتين شغل حتستعملوا الكات او الكات 2 الكات ان تستعملوا باش علاش تلصق الكارنيتين في الاسيل كوا ويرجع لي اسيل كارنيتين داكوغ. وشكون اللي عطاه لها الكات ان هذه شكون اللي عطاه لها الكارنيتين عطاه لها الكات 2. منين جابوا الكات 2 منين جابوا من الاسيل كارنيتين وهي رايحه شو ان سيركل هذا يخدم هذا داكوغ هذا يخدم هذا الكات 1 يخدم الكات 2 والكات 2 يخدم الكات 1 عمل مشترك عمل جماعي داكوغ. هذا الشيء كامل على يسرى يا جماعه باش نتحصلوا على اسيل كوا داخل الميتوكوندري. السلام عليكم داكوغ. دونك لي زيتاب سمعوني مليح واش قال لك انا حاب يلخص لك. قال لك اون بروميير ترانسفيراز لاسيل سور لا كارنيتين لاسيل يتلصق في الكارنيتين وبيان سور الكوا يخرج نتهناو منه يولي عندي اسيل كارنيتين. لاسيل كارنيتين رايح يدخل باغ اون ترانسلوكاز هذه دايوغ اسمها ترانسلوكاز داكوغ ترانسلوكاز. قال لك دو لا ممبران انترن دو لا ميتوكوندري ترانسبور داسيل كارنيتين دون لا ميتوكوندري يعني لا ماتريس يعيطولها لا ماتريس ميتوكوندريال هذيك الوسطانيه داكوغ اون فا ترانسبورتي لاسيل كارنيتين هذا واش راح نديرو. ومن بعداتيك غوفورماسيون دو لاسيل كوا كيفاش نحكموا هذاك لاسيل كارنيتين الكات 2 يحكم لي هذاك لاسيل كارنيتين ينحيلو الكارنيتين ويلصق له الكوا داكوغ هذا ما كان يلصق له الكوا ويولي عندي اسيل كوا. اوكي هذا واش درنا خلاص ولا عندي دوكا اسيل كوا داخل الميتوكوندري. دوكا ان شاء الله باذن الله انا راح نبداو لا بيتا اوكسيداسيون حنبداو لي زيتاب انترا ميتوكوندريال داكوغ يا جماعه شوفوا معايا برك دقيقه نتوما روحوا شوفوا في الديابو تاعكم اسكو حطوا لكم بلي لا بيتا اوكسيداسيون تتم في السيتوبلازم وفي الميتوكوندري ولا حطوا لكم شغل سيباراو لكم قالوا لكم بلي هذه ليطاب سي اون ايطاب يعني تحضيريه ومن بعداتيك لي زيتاب انترا ميتوكوندريال هما اللي نعتبروهم لا بيتا اوكسيداسيون. فهمتوني شنو حابه نقول لا يعني كل واحد يتبع البروف تاعو داكوغ كل واحد يتبع البروف تاعو باسكو ممكن البروف تاعكم واش قايل لكم لا بيتا اوكسيداسيون تتم شويه منها في السيتوبلازم ايطاب الاولانيه تتم في السيتوبلازم لي زيتاب الاخرين كامل في الميتوكوندري ولا راهم قايلين لكم بلي لا بيتا اوكسيداسيون تتم في الميتوكوندري وليطاب الاولانيه هذيك ليطاب بريليمينير حطوها وكانها ايطاب يعني تحضيريه ما حسبوهاش داكوغ. تبعوا البروف تاعكم في هذا الديتاي سي تري امبورطون. المهم دوكا لي زيتاب انترا ميتوكوندريال ما عندناش مليار عندنا 4 سو ديرول اون 4 ايطاب ابلي تور يعني نعيطوا لهم ان تور. دوك شوفوا علاه نعيطوا لهم ان تور. احفظوا لي هذه الكلمه او هات زعما انت دقت هكا شوربه سخونه او هات جاتك سخونه داكوغ او هات او اوكسيداسيون اش هيدراتاسيون او اوكسيداسيون تي ثيوليز تحفظوا لي هكا او هات اوكسيداسيون
هيدراتاسيون اوكسيداسيون ثيوليز هكا تشفاو عليهم. الاولانيه حتصرى اون اوكسيداسيون كي دي اسمعوني مليح هذه انفورماسيون تاع عمر. شو تاع عمر؟ تاع عمر. وكي دي اوكسيداسيون دي ديزيدروجيناسيون. داكوغ كي دي اوكسيداسيون دي ديزيدروجيناسيون. دايوغ ما فين نقولوا اوكسيداتيف داكوغ عندها علاقه بالهيدروجين. ديزيدروجيناسيون باغ لو فاد. الاولانيه بالفاد، الاولانيه نستعملوا الفاد. الدوزيام هيدراتاسيون باينه بلي حدير الماء اون موليكول تاع H2O سهله داكوغ. الثالثه اوكسيداسيون تاني ديزيدروجيناسيون بصح وشنو باغ ناد بلوس. شحال مهمين هاد العفايس، شحال مهمين بلي الاكسيداسيون الاولانيه لازم تكون بالفاد والاكسيداسيون الزوجه لازم تكون بالناد. حذاري داكوغ. والثيوليز بالكوع. دوك شوفوا دوك نخوضوا في لي زيتاب. تبعوني مليح. انت يكون عندك اسيل كوا، اسيل ماشي اسيتيل، تبعوني مليح. اسيل كوا داخل لا ماتريس ميتوكوندريال. تبعوني مليح. حتصرى لها اوكسيداسيون. كيفاه؟ تجيني اون موليكول تاع فاد تدي زوج هيدروجينات وتولي فاد H2. تفاهمنا؟ ومن بعديك تعطيني واحد المركب. ما يهمكمش المركب هذا اللي تعطيهولي وشنو، ما يهمكمش هذاك المركب. حنديروا له H2O، نرموا عليه H2O، حنديروا ليدغاتاسيون. يهموني لي زيتاب داكوغ، يهموني لي زيتاب. حنديروا له هيدغاتاسيون يعني نرموا عليه موليكول تاع H2O خلاص. كي نديروا له هيدغاتاسيون سي اون رياليتي ليدغاتاسيون دو لا دوبل ليزون داكوغ. anyway نتخلصوا منها. حنتحصلوا على واحد لوطخ موليكول. هذيك لوطخ موليكول حنديروا لها اون دوزيام اوكسيداسيون. قلت لكم او هوت يعني زوج او. اون دوزيام اوكسيداسيون حيجيني لو ناد بلس يدي زوج هيدروجينات ويخرج ناداش اش بلس داكوغ. حيخرج ناداش اش بلس. تفاهمنا؟ خلاص زوج ناداش اش ولا لي ناداش اش بلس يعني دالي زوج هيدروجينات. حذاري لازم تكون حافظ بلي الاكسيداسيون الاولى بالفاد والاكسيداسيون الزوجيه بالناد وبيناتهم كاين هيدراتاسيون. خلاص ولا لي دوكا هنا سي امبورطون. ولا لي دوكا واحد الموليكول اسمها لا بيتا سيتو اسيل كوا. لا بيتا سيتو اسيل كوا. لا بيتا سيتو اسيل كوا. هذه لا بيتا سيتو اسيل كوا حيصير لها ثيوليز باغ الكوا. دوك تشوفوا كيفاش واش معناتها. اشاك فوا انا حنرمو حنوتيليزيو كوا. كي نوتيليزيو كوا واش حيصرى تحرر تاع اسيتيل كوا. هذا الاسيتيل كوا اللي حنحرروه عباره عن زوج كربونات باسكو يا جماعه الخير لا بيتا سيتو اسيل كوا عباره عن سلسله فيها بزاف كربونات. في حقيقه الامر كاش ما تخلصنا من كربونه لهنايا، ما تخلصنا حتى كربونه. شغل هذاك لاسيل كوا تاعي هو لاسيد كرا تاعي لاصق فيه الكوا داكوغ. تو سامبلومون رجع لي بيتا سيتو اسيل كوا. ما درنا والو هنايا كربونات زعما راحوا لي ولا شغل سلسله طويله. اني هذيك السلسله طويله ايماجينيو معايا بلي حكمت مقص ورحت الماء الاخر كامل وقطعت زوج كربونات. راك تحررت من تحرروا لك زوج كربونات. هذوك زوج كربونات اللي تحرروا لك سي لاسيتيل كوا اللي تعرفوه نتوما ونعرفوه انايا ويعرفوا كاع الشعب. لاسيتيل كوا. هذاك لاسيتيل كوا يا جماعه وين يروح للسيكل دو كرابس ويصالوا سيكل دو كرابس. وانتوما على بالكم وانا على بالي وكامل على بالنا بلي سيكل دو كرابس فيه بزاف طاقه، فيه بزاف تي بي. صح ولا ماشي صح؟ هاد الهضره اللي نهضر فيها على بالي وعلاش راني نهضر فيها باسكو دوك تشوفوها في الصفحه اللي موراها فيه بزاف طاقه سيكل دو كرابس. شفاولي عليها داكوغ. anyway يا جماعه البيتا سيتو اسيل كوا هذايا كي نحو منه زوج كربونات يعني حنقصوا له زوج كربونات يولي لي اسيل كوا. مي بصح شنو امبوتي دو كربون ناقص بزوج كربونات داكوغ. يعني في حقيقه الامر هذاك لو بيتا سيتو اسيل كوا ما هو الا اسيل كوا. يعني ما هو الا اسيل كوا برك هذا ما كان داكوغ. كي نقصوا له زوج اسيتيل كوا يعاود يولي اسيل كوا اللي تعرفوه نتوما امبوتي دو كربون. نعاودو نديرو له لو تور اشاك فوا رانا نديرو لو تور اشاك فوا راهي تتحرر اسيتيل كوا. اشاك فوا نحرروا زوج اسيتيل ماشي زوج وحده. اشاك فوا نحرروا اسيتيل كوا داكوغ. شاك اسيتيل كوا بيان سور فيها زوج كربونات. تفاهمنا تري بيان. غومارك تبعوني مليح.
قال لك lorsque l'acide CoA ne porte que 4 carbone. دوك حنايا هذه اشاك فوا نديروها اشاك فوا نديرو فيها اشاك فوا نديروها ان سيغتان مومون هذا لاسيد كوا راح يصغر ماهوش حيقعد عنده بزاف كربونات داكوغ. دونك هنا قال لك وقتاش نحبسو قال لك لوغسك لاسيد كوا نو بورت كو 4 كربون داكوغ كو 4 كربون باردون نعيطولو لو بوتيريل كوا داكوغ نسموه لو بوتيريل كوا كي يكون عنده 4 كربون نعيطولو لو بوتيريل كوا موش يبان لكم مليح بصح كتبوا معايا بوتيريل كوا. قالك سي اون ديرنيير اون ديرنيير ثيوليز فورم دو اسيتيل كوا يعني حتصالي اون ديرنيير ثيوليز لواش للبوتيريل يعني البوتيريل كوا هذايا كي تصرالو اون ثيوليز الاخرانيه كامل سي بون حتحرر لي زوج اسيتيل كوا وليس واحده داكوغ تفهمنا. هذا سي ان ديتاي برك اسمعوني مليح مهم بزاف واش راني حنقول دوكا. قال لك ابري ان سور 2 موان 1 تور ان سور 2 موان 1 تور l'acétyl CoA est entièrement catabolisé en N sur 2 acétyl CoA. L'acétyl CoA, je m'excuse. Après N sur 2 moins 1 tour, l'acétyl CoA est entièrement catabolisé en N sur 2 acétyl CoA. Très bien. نعطيكم exemple. علما انه N c'est le nombre de carbone. N c'est le nombre de carbone. Exemple باش نفهمو. قال لك comme exemple de l'acide palmitique. L'acide palmitique المرة كيقولوا له palmitique. المهم l'acide palmitique تاعنا il porte 16 carbone. معايا ولا ماشي معايا 16 carbone. Très bien. صح. هيا نروحو نطبقوا عليه القاعدة. حبينا نعرفوا شحال من توغ حبينا نعرفوا شحال من اسيتيل كوا يخرج لي داكوغ 16 كربون حبينا نعرفوا شحال من اسيتيل كوا واش نروح ندير 16 تقريبا تقسيم زوج 1 sur 2 16 قسمه زوج شحال يا اخي 8 اسيتيل كوا يعني لاسيد بالميتيك ما شاء الله يخرج لي 8 اسيتيل كوا الله يبارك باسكو دوك تشوفوا شحال كاين طاقه 8 اسيتيل كوا. حبيت نعرف شحال من توغ شحال لازم لي من توغ لهنايا هاد لي توغ هادو لي توغ الاوهات حبيت نعرف شحال من اوهات واش ندير 16 تقسيم زوج ناقص واحد 16 تقسيم زوج 8 ناقص واحد 7 تسمى 7 لي تور داكوغ صح. تبعوني مليح. لو بيلون انرجيتيك تاعنا تري امبورطون سور لو ديابو قال لك بون هذه مكتوبه يعني في الديابو مكتوبه باللي 129 اي تي بي يا جماعه شوفوا لي وعلاش لاسيد بالميتيك هذا اكزامبل لاسيد بالميتيك سا ديبون ماشي قران كريم سا ديبون يبدل لك لاسيد كرا تبدل على حسابه انت ليسونسيال تكون عارف كيفاه تخرج لي لي اسيتيل كوا شحال من اسيتيل كوا سي 1 sur 2. هنا اكزامبل تاع لاسيد بالميتيك يا جماعه لاسيتيل كوا هذو اللي خرجوا كاين 8 من لاسيد بالميتيك تري بيان 8 هذوك وين حيروحوا لي اسيتيل كوا حيدخلوا داخل سيكل دو كرابس تري بيان سيكل دو كرابس اسيتيل كوا وحده سيكل دو كرابس شحال يخرج لي 12 اي تي بي معايا ولا ماشي معايا تري بيان تسمى 8 في 12 هذه حاجه الاولى تري بيان. حاجه واحده اخرى ديروا في بالكم بلي حيصالي 7 توغ حيصاولي 7 لي توغ 7 لي توغ داكور très bien. Chaque tour حيخرج لي وحده 11 H بلس معايا ولا ماشي معايا والشاك تور تاني يخرج لي وحده 11 وحده 11 H بلس راكو على بالكم باللي وحده 11 H بلس عباره عن 3 اي تي بي très bien على بها دالك 7 في 3 برك وتاني يخرج لي شاك توغ وحده فداش 2 وانتم على بالكم بلي وحده فداش 2 هي عباره عن زوج اي تي بي على بها دار لي 7 في زوج تري بيان. حاجه واحده اخرى راح دالك موان 2 اي تي بي ما تضربوها في حتى حاجه موان 2 اي تي بي باسكو ما عندهاش علاقه بلي توغ هاد الموان 2 اي تي بي سي بارابور لي 2 اي تي بي اللي استعملتهم الاول كامل راكو شايفين بلي لا ايطاب بريليمينير استعملنا اون كونسومي 2 اي تي بي كي رحنا درنا لاكتيفاسيون تاع لاسيد كرا حكمنا هذاك لاسيد بالميتيك خدينا مثال لاسيد بالميتيك قلت لكم ماشي قران كريم حكمنا هذاك لاسيد بالميتيك ودرنا له اكتيفاسيون صح ولا ماشي صح درنا له اكتيفاسيون
on a consommé 2 ATP. يعني مع الاخر كامل تروح تزيد تنقص 2 ATP وخلاص تقعد عاقل. دونك عندك كلش 129 ATP. شوفوا شحال بزاف الاتيبيات غير من اسيد بالميتيك، فيه 16 كربونه. شوفوا شحال خرجنا من اتيبي يا جماعه. سي بوغ سا قلنا بلي فريمون عندها لينيرجي هذه لا بيتا اوكسيداسيون، تعطيك لينيرجي داكوغ. بصح سي غار وين تصرى لا بيتا اوكسيداسيون باش نتفاهموا، ماشي كنت دقيقه لي الكور تاعنا يدير بيتا اوكسيداسيون. دوك شوفوا وقتاش تصرى يا جماعه. شوش قال لك قبل لا ريغولاسيون دو لا بيتا اوكسيداسيون؟ قال لك لا سينثيز اي لا ديغراداسيون دي اسيد غرا. داكوغ، يعني لا ليبوجينيز اللي قريناها الخطره اللي فاتت ou la bêta oxydation اللي قريناها هاد الخطره sont réciproquement régulés. يعني لا تاكتيفات وحده الاخرى تتانيبا، ولا تاكتيفا ولا تانيبات الاخرى تتاكتيفا، يعني العكس صحيح. داكوغ، de telle façon qu'elles ne sont pas activées simultanément. استحاله لا بيتا اوكسيداسيون تكون اكتيفي ولا ليبوجينيز تكون اكتيفي، لازم وحده فيهم اكتيفي الاخرى انيبي. داكوغ، المهم قال لك هنايا les acyl CoA formés en 2 voies dans le cytosol. on a formé l'acyl CoA. قال لك سوا يروحوا يديروا لا بيتا اوكسيداسيون ميتوكوندريال اللي قريناها دوكا، ولا يديروا ترانسفورماسيون اون تريغليسيريد بار دي انزيم سيتوزوليك. هذه ما تعرفوهاش، هذه مازال ما تعرفوهاش. تري بيان. قال لك يا جماعه هنايا قال لك تاني لا ريغولاسيون. شوفوا معايا هنايا قال لك اون ايتا بوست برانديال يعني يكونوا كلينا. شوفوا بلي الجلوكوز يكون طالع. داكوغ، الجلوكوز يكون طالع باسكو تكون هذاك وين كليت، يعني الجلوكوز يكون يطلع اوتوماتيكمون. كي الجلوكوز يطلع لك حتى لي لا سينثيز دي داسيد غرا. داكوغ، باش نسيو نتخلصوا من هذاك الجلوكوز اوتوماتيكمون حيطلع لو مالونيل كوا. داكوغ، باسكو قرينا الخطه اللي فاتت باللي في لا سينثيز داسيد غرا اون فا سينثيزي لي مالونيل كوا. داكوغ، اللي قلنا باللي لاسيتيل كوا يتحول يولي مالونيل كوا. راكو شايفين؟ داكوغ، دونك المالونيل كوا هذا تاعنا ما تنساوش، ماشي ما تنساوش يعني هذونا حتى تعلموها باللي لو مالونيل كوا il va inhiber le 4A. علاه ينيبي ال 4A زعما فارغ شغل؟ باسكو على بالو بلي كي ينيبي ال 4A ما يشحال تصرى لي لا بيتا اوكسيداسيون. داكوغ، باسكو انا حابين تصرى لا سينثيز، انا حابين تصرى لي لا ليبوجينيز. anyway قال لك هنا ايطا دو جون يعني راك صايم وجينيرالمون جون برولونجي. anyway لا ليبوليز تصرالي، لا ليبوليز اللي انا نقرا فيها دوكا واللي هي لا بيتا اوكسيداسيون هي لا ليز رانا نحللو، ماشي علم كبير، رانا نديرو اون ليز. داكوغ، لا ليبوليز. anyway لاسيل كوا بيان سور راح تطلع نسبه تاعو. لاسيل كوا il va inhiber لاسيتيل كوا كاربوكسيلاز. راكو شايفين على لاسيتيل كوا لا كاربوكسيلاز ولا ماكو شايفين عليه؟ اللي ما هو شافي عليه الله يسهل. انا مشكلتك ماشي مشكلتي. هذاك قلت لكم الانزيم الاولى اللي خطا لي فات الفيديو الاول، قلت لكم هذاك الانزيم لازم تحفظوه. الاسيتيل كوا كاربوكسيلاز هو اللي يحول لي الاسيتيل الى مالونيل. داكوغ، المهم لو مالونيل كوا تهبط النسبه تاعو بطبيعه الحال لوفي دو لينيبيسيون دو لا 4 وكي تهبط النسبه تاع المالونيل كوا ورايحين نحو لينيبيسيون تاع ال 4 وبالتالي ال 4 راح يخدم خدمته بالطبع والشان. المهم هذه بوغ لا ريغولاسيون، يعني كيفاش تصرى لا ريغولاسيون. دونك هنا ياثر لي المالونيل كوا وهنا ياثر لي الاسيل كوا. دونك ريغولاسيون الوستيريك. فوالا سي اون ريغولاسيون الوستيريك. تري بيان. هنايا هدلك بك على البيتا اوكسيداسيون بيروكسيزوميال. هذا لو بيروكسيزام لي بيروكسيزام شغل سو سون دي شغل عضيات كيما ميتوكوندري ولا. داكوغ، لي بيروكسيزام سون دي سيت دو لا بيتا اوكسيداسيون داسيد غرا ا تري لونغ شان. يا جماعه كي يكون عندي اسيد غرا طويل فيه 22 كربونه زعما لاسيد بالميتيك فيه 16 كربونه، اسكو لاسيد بالميتيك يدخل داخل البيروكسيزام؟ نو، خطا، ما يدخلش داخل البيروكسيزام. ولكن اسيد غرا طويل فيه 22 كربونه، 22 وطلع. هذوك لي زاسيد غرا الطوال فيهم فايته 22 كربونه يدخلوا داخل البيروكسيزام. داكوغ، باش يبدا تصال لهم لا بيتا اوكسيداسيون تاعهم داخل البيروكسيزام ماشي داخل الميتوكوندري. داكوغ، فوالا قلنا. قال لك ثاني لي تيولاز سون براتيكمون اناكتيف افيك لي زاسيل كوا ايون اقل من 8 كربونات. داكوغ، هذه حاجه ديروها في بالكم. وثاني قال لك باللي بيان سور بار لا سويت لي زاسيد غرا نو سون با اونتيرمون اوكسيدي دون لو بيروكسيزام، يعني ما مش حيكونوا اونتيرمون اوكسيدي، حيت اوكسيداو شويه برك، يعني
يعني حيتحللوا شويه برك ومن بعد تيك ديريكتومون يخرجوا من بيروكسيزوم ويروحوا في اتجاه الميتوكوندري باش يكملوا لا بيتا اوكسيداسيون تاعهم على سبيل المثال. داكوغ. قال لك هنايا بوت دو لا بيتا اوكسيداسيون synthèse d'ATP. Bien sûr, pour synthétiser l'ATP, c'est là et c'est l'énergie. Période d'utilisation des acides gras à but énergétique sera très importante entre les repas, au cours de jeûne ou tani au cours du diabète. Tani de diabète, il a d'accord. Anyway, قال لك لاسيتيل كوا هذه ديروها في بالكم بلي سي ان انترميديير سنترال داكور باسكو علاه لاسيتيل كوا حنشوفوه كو سوا كي نقراو في الميتابوليزم تاع لي غلوسيد نقراو في الميتابوليزم تاع لي زاسيد اميني وكي نقراو الميتابوليزم تاع لي ليبيد يعني حنشوفوه في لي 3 ميتابوليزم سي بور سا سي ان انترميديير سنترال داكور. حاجه حبيت نقولها لكم كاين زوج حاجات ثاني حابه نقولها لكم. الحاجه الاولانيه واللي هي انه كي نجو نكومباريو اونتر لي زاسيد غرا اي الغلوسيد نقولوا انرجيتيكمون les acides gras كتر حاجه اوفيسيال مي لي غلوسيد هما اللي يوتيليزي كتر وعلاش باسكو لينيرجي تاعهم الي رابيدمون موبيليزابل داكور ils sont rapidement mobilisables par contre les acides gras جايين ثقال بزاف وميم كي دير لهم شغل لا بيتا اوكسيداسيون تطول بارابور لا غليكوليز ولا الشكل دو كريبس داكور يعني باش نجيو نتحصلوا على لينيرجي الغلوسيد يجينا بلوتو زعما على سبيل المثال الجلوكوز يجينا بلو فاسيل داكور. Les glucides ils sont plus faciles par rapport les acides gras malgré les acides gras comme فيهم كتر l'énergie. حاجه دوزيام اللي حبيت نقولها لكم وهي يا جماعه كي كنا لهنايا وين راني كي كنا لهنا هنا عطينا مثال بالاسيد بالميتيك. الاسيد بالميتيك فيه 16 كربونه c'est un nombre pair d'accord. Imaginez-vous عندي acide gras عنده un nombre impair justement لهنايا كاين قاعده دوك نعطيكم واحد القاعده ندير لكم اون بيتيت فيديو نعطيكم واحد القاعده تمشي كو سو سوا كنا مع acide gras عنده nombre pair de carbone ولا عنده nombre pair de ولا nombre impair de carbone d'accord. ما شوفوا معايا يا جماعه نساو القاعده اللي درناها من قبيله شوفوا لي هذه القاعده داكوغ شوفوا لي هذه القاعده قال لك يكون عندي ان نومبر دو كربون بير كيما شكون كيما لاسيد بالميتيك اللي قرينا عليه من قبيله لاسيد بالميتيك قلنا عنده 16 كربونه داكوغ رقم زوجي قال لك دوزان كربون بور دوزان كربون لاسيد بالميتيك شحال عنده من كربونه 16 تما دوزان وشنو هو دوزان سي 8 فوا 2 داكوغ. حاب يقول لك الان هذاك حنا من قبيله خدينا القاعده تاعنا قلنا باللي الان سيتي لو نومبر دو كربون هنا لا الان سي با لو نومبر دو كربون الان كي نضربو فيه زوج يعطيني لو نومبر دو كربون داكوغ يعني هنا 8 سي با لو نومبر دو كربون 16 هو لو نومبر دو كربون anyway صافي ديروا في بالكم بلي عندي ان اسيتيل كوا دونك هنا 8 تما هنا شحال اسيتيل كوا في لاسيد بالميتيك 8 تري بيان عندي ان موان 1 ناداش اش بلس يعني 8 عندي الان تاعي هو 8 ناقص 1 شحال 7 سي فري مقبله 7 ناداش اش بلس وعندي تاني الفاداج دو 7 باسكو علاه ان موان 8 ناقص 1 7 داكوغ. هذه مثال على لاسيد بالميتيك مي بصح ايماجيني فو بلي لو نومبر دو كربون سيتي امبير صح واش حيصرا كون زعما لو نومبر دو كربون امبير ايماجيني فو معايا زعما عندي 7 كربونات زعما 1 2 3 4 5 6 7 مع الاول يتحرر لي هذا لاسيتيل كوا تري بيان ومن بعد كيتحرر لي هذا لاسيتيل كوا تري بيان ومن بعد تشوفوا هذا فيه 3 كربونات ماشي نحرروا زوج اسيتيل كوا وهذا يبقى كربونه وحده نو الجسم كيشوف روحو الخليه كتشوف روحها بلي راهي هكايا في هذه الحاله داكوغ الميتوكوندري كتشوف روحها راهي في هذه الحاله تحبس لهنايا هذه لا موليكول عندها اسم واسمها البرو بيونيل البروبيونيل كوا بيان سور البروبيونيل كوا وهذه البروبيونيل كوا من بعد ان شاء الله تتحول تولي ساكسينيل كوا ما تحوسوش تفهموا عليها داكوغ خلاص سي بون. المهم قال لك يكون عندي ان نومبر امبير كيما راكم تشوفوا لهنا دونك بور دوزان كربون فرضوا معايا زعما عنده 17 كربونه داكوغ هذاك لاسيد كرا دوزان كربون داكوغ يعني nombre impair c'est pardon ما كتبتلكمش هذه nombre impair 2n plus 1 je m'excuse plus 1 2n plus 1 carbone دونك وشنو هو هذا الان وشنو هو العدد اللي كي نضربو في زوج نزيد له واحد يعطيني 17 هو نورمالمون 8
كي نضربها في زوج شحال تعطيني؟ 16. نزيد لها واحد تري بيان تعطيني 17. تما الان تاعي شحال؟ 8. تري بيان. تما شحال عندي من اسيتيل كوا؟ ان موان حذاري. هذا هو الاختلاف بين هنا وهنا. هنا سي ان ولا هنايا سي ان موان زا. تما وشنو هو نومبر دو كارب داسيتيل كوا؟ 8 ناقص 1 شحال؟ 7 على سبيل المثال في الاسيد كرا تاعنا. نومبر دو ناتاج اش بلس تاني كيما هذيك ان موان زا نورمال ما تبدل والو والفاداج دو تاني ان موان زا بالاضافه الى عندي وحده نعرفش نطقها بروبيونيل كوا. داكوغ تفاهمنا؟ تري بيان هذه هي. دونك برك الاختلاف بين هنا وهنا. هنا عندي واحد بروبيونيل كوا يتحرر لي وسرعان ما يتحول يولي ساكسين الكوا. خلينا منه ماشي داخل كاع مع لا بيتا اوكسيداسيون هذايا تاع كي يتحول وكذا. المهم وعندي هنايا ان موان اسيتيل كوا ماشي كما هنا عندي ان اسيتيل كوا بيان سور باسكو ناقص بواحد. داكوغ باسكو هذا راه داخل مع البروبينويل. دونك هذه هي. حفظوا لي هذه قاعده يونيفرسال طيح بزاف لي كلسي ما طيح بزاف.